السلامة مرة أخرى. الفيديو هذه تتعلق باللي فونكسيون بيجيكتيف. نحاول نوريكم كل ما يتعلق باللي فونكسيون بيجيكتيف وإلا بالبيجيكسيون بصفة عامة. قبل كل شيء باش نبدأ الفيديو بدو كورب نشوفوا الديفيرونس ما بيناتهم. كيف نقولوا أعطينا إيماج دو إكس. دونك بار إكزومبل نقول لك أعطيني إف، بار إكزومبل نقول لك أعطيني إف دو أن. إف دو أن معناه يعني عطيتك الإكس إيكال أن وانتي باش تمشي تلوج لي على الإيكغيك إيماج. دونك فوالا البوان هذيا هي إف دو أن. دونك سي إف دو أن. معناه كيف يقول لك أعطيني إف راهو عطاك الإكس إيكال أن هي الدوني، والإيكغيك اللي هي إف دو أن هي لانكونيو اللي انت باش تلوج عليه. بار كونتر كي نقول لك اعطيني انتيسيدون دو ان، لونتيسيدون دو ان باش تاخذك زمان باش تاخذ الايكغيك ايكال ان وتلوج على لونتيسيدون. دونك البوان هذه تتسمى انتيسيدون دو ان. دونك كيف نقول لك اعطيني انتيسيدون دو ان معناها شنو عطيتك كدوني؟ عطيتك الايكغيك ايكال ان وباش تلوج لي على الاكس اكوات ايكال. كيف ناخذ الكام تاع الكورب هذيا ونشوف الديفيرونس ما بيناتهم. كيف نقولوا اف دو ان دونك سي سا ان نعم بروجيكسيون فوالا هذه اف دو ان. انتيسيدون دو ان دونك باش تاخذ الايكغيك ايكال ان وباش تعمل بروجيكسيون تلوج على الكورب تلوج على الاكس. الفرق ما بين الكورب هذه والكورب هذه انه هنا كيف اخذت ان عندها ان سول انتيسيدون. بار كونتر الان لهنايا نجم اني ناخذ لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكال 1 باش نلقى انه الدروات هيك قصت الكورب في دو بوان. هذاك علاش عندها دو انتيسيدون معناها هذه كما نقولوا لهنايا الالفا دونك اف دو الفا ايكال 1 ولهنايا زاد بار اكزومبل بيتا دونك اف دو بيتا زاد ايكال 1. دونك البوان هذه هي الفا وهذه هي البيتا. دونك هنا الان عندها دو انتيسيدون بار كونتر لهنايا الان عندها ان سول انتيسيدون. دونك شو معناها فونكسيون بيجيكتيف؟ فونكسيون بيجيكتيف هي الفونكسيون اللي تضمن انه اي بوان موجوده في الدومين ديفينيسيون والا موجوده في الانترفال اي عندها ان سول ايماج، واي بوان موجوده في الانترفال دي زيماج عندها ان سول انتيسيدون. دونك حسب لي دو كورب هذا الفونكسيون هذه باش تطلع في الاخر فونكسيون بيجيكتيف. دونك هذه رياليزم بيجيكسيون والا بيجيكتيف ou bien هذه ني با بيجيكتيف. هذولي واضحة؟ دونك التيوريم باش تكون الفونكسيون بيجيكتيف ولا رياليزم بيجيكسيون تو سامبلومون يلزم الفونكسيون تكون كونتينيو اي ستريكتومون مونوتون. شو معناها مونوتون؟ معناها كرواسونت او بيان ديكرواسونت. خاطر الفونكسيون تكون ستريكتومون مونوتون كيما في الكا تاع الفونكسيون هذه سي اون فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. دونك تضمن انه اي بوان في الاي عندها ان سول ايماج قلنا واي بوان في الجي عندها ان سول انتيسيدون. مش كيما الفونكسيون هذه هاوكي ديكرواسونت كرواسونت ما عندهاش مونوتوني كونستانت. هذاك علاش صحيح لي زيكس عندهم ان سول ايماج لكن لي زيغريك مش بالضروره عندهم ان سول انتيسيدون. خاطر بار اكزومبل البوان هذه عندها دو انتيسيدون في الكا هذه. نكتب التيوريم مع بعضنا. كيف ما قلنا التيوريم سي اف est continu strictement monotone sur I. Donc la condition تاع continu et strictement monotone وحدها كفيلة باش تقول إنه ال F est bijectif. Alors F réalise une bijection d'un intervalle I sur un intervalle آخر J اللي هو F de l'intervalle I. وإن شاء الله نعمل لكم فيديو قصيرة فيها image d'un intervalle par une fonction continue. دونك شو معناها بيجيكسيون؟ انت عندك ان انترفال اي اللي هو الانترفال دي ديبار وعندك ان انترفال اخر جي اللي هو الانترفال ديريفي نقولوا احنا. في العاده احنا في النوتاسيون نكتبوا الاكس موجوده في الاي والايغريك موجوده في الجي. الفونكسيون اللي تهزك من الاي للجي هي الفونكسيون اف. هذاك علاش نقولوا لهنا انه اف دو اكس ايكال ايغريك. كي تبدا الفونكسيون متاكدين منها اللي هي فونكسيون كي رياليز une بيجيكسيون او بيان بيجيكتيف نبداو متاكدين انه عندنا فونكسيون ريسيبروك تتسمى اللي هي لا فونكسيون اف موان 1. دونك اذا اف دو اكس ايكال ايغريك في الكا هذه اكس شنو تمثل بالنسبه للايغريك؟ هي اف موان 1 دو ايغريك. هذاك علاش في لي زيكزارسيس
كيما ينجموا يسألوكم يقول لك montrer que f réalise une bijection ou bien montrer que f est bijectif de i sur j. ينجم زاد يسألك يقول لك montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur l'intervalle j. لخاطر كان تلاحظ الفونكسيون i plutôt الفونكسيون f سامحني هي اللي تهزني من الاي للجي. الور اف اللي ديفيني سور اي وقلنا انه الاف موان 1 ترجعني من الجي للاي دونك في الكا هذه اف موان 1 ديفيني سور جي. نتعداو توا جرافيكمون العلاقه ما بين الكورب دو اف الى كورب دو اف موان 1. دونك وين ما يقول لك تراسي لا كورب دو اف موان 1 تقول له راهي لا كورب دو اف et la courbe de f moins 1 sont symétriques par rapport à la droite d'équation y égale à x. شنو هي الدروات ديكواسيون y على x؟ هي الدروات اللي تتعدى من لي بوين اللي هما 0 0 1 1 2 2 بيان سور. دونك هذه لا دروات ديكواسيون y égale x والا نقولوا لها زاد لا بروميير بيسيكتريس. علاش لا بروميير بيسيكتريس؟ على خاطر انت الروبير نتاعك اللي هو او اي جي تقص الدروات هذه تقصولك في البيسيكتريس نتاع الروبير. فوالا دونك لا بروميير بيسيكتريس. نعملوا اسي نتاع كورب ان اكزامبل. بار اكزامبل الكا نتاع الريبريزونطاسيون جرافيك نتاع الفونكسيون هذه اللي هي لا كورب دو اف لهنايا. دونك كان تلاحظ لا فونكسيون اف اللي ديفيني في الانترفال من 1 حتى تمشي لبلوس لانفيني. C'est une fonction continue, donc ما فماش rupture, et strictement croissante. في الكا هذه f réalise une bijection de l'intervalle 1 plus l'infini sur f de 1 plus l'infini. Donc je نقولوا لهنايا f est continue et strictement croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc les deux conditions هذه اللي هي continue و strictement croissante وحدهم يقولوا إنه f réalise une bijection. Alors f réalise une bijection de l'intervalle 1 plus l'infini sur f de l'intervalle 1 plus l'infini. Et comme la fonction f est croissante, alors f de 1 plus l'infini je vais qu'on égale f de 1 et la limite de f de x في plus l'infini. كما قلت لكم اللي عنده مشكلة صغيرة في l'image des intervalles قدرة ربي بيانتو نعملكم فيديو جديدة تكون ان شاء الله قصيرة على l'image d'un intervalle كفيسع فيسع فيت في. دونك ديما حاولوا تبعوا لي فيديو اللي نهبطهم بقدرة ربي تفهمها بالكدا. نكملوا f de 1 donc 1 l'image نتاعها c'est 2 donc 2 la limite de f de x في البلوس لانفيني عمال x نتاعنا تمشي لبلوس لانفيني الفونكسيون عمال تمشي لفوق دونك ماشي لبلوس لانفيني. معناها كان نعمل بروجيكسيون على التيوريم اللي كتبناه elle est continue strictement croissante في الانترفال i هذا الانترفال i donc elle réalise une bijection de i sur f de i اللي هو الانترفال g. لو كان قال لنا صوروا لي ولا تراسي لا كورب دو f moins 1 اش قلنا؟ قلنا نكتبوا له انه لا كور هذا اللي كتبناها بالضبط لا كورب دو اف لا كورب دو اف moins 1 sont symétriques par rapport à la droite d'équation y égale à x. y égale à x شنو تتعدى من البوان 0 0 من البوان 1 1 اتسيتيرا. دونك الكور الدروات هذه كي نصورها فوالا حاجه كيما هكا هكا قلنا تتعدى من 0 0 من 1 1 كي تعمل بروجيكسيون تلقاها 2 2 اتسيتيرا. symétrique par rapport à la droite d'équation y égale à x. يلا كيفاش حاب نعمل توا السيمتري؟ باش نحاول نعطيكم دي زاستوس لهنا في الكا هذيا. شنو معناها حاجه موجوده في الكورب دو اف هاوش باش تولي في الكورب دو اف موان 1 باش تسهل عليكم العمليه. تولي اي كورب دو اف موان 1 تنجم تصورها فاسيلمون ان شاء الله باذن الله. دونك كل ما يكون اكس يولي ايغريك، كل ما يكون ايغريك يولي اكس، كل ما يكون اوريزونتال على اليمين يولي فيرتيكال الفوق والا اللي يكون يمين يولي فوق. كل ما يكون اوريزونتال على اليسار بيان سور باش يولي فيرتيكال، وكل ما يكون يسار يولي تحت. نفس الشيء اللي يكون الفوق يولي يمين، واللي يكون اللوطة ولا تحت يولي بيان سور يسار. نرجعوا الكورب نتاعنا ونطبقوا التابلو هذايا. كل ما كانت اكس تولي ايغريك، كل ما كانت ايغريك تولي اكس. شنو معناها؟ بار اكزومبل لو بوين هذيا اللي هي دي كوردوني 1 2 بار لا سيمتريك بارابور y على x باش تولي سيمتريك نتاعها 2 1.
في البوان هذه كانت عندنا دومي طونجونت فيرتيكال طالعه الفوق، دونك فيرتيكال تولي اوريزونتال في البوان 2 1، طالعه الفوق تولي ماشيه على اليمين كيما هكا. حاجه اخرى، اي بوان موجود على الدروات ديكواسيون y على x راهي باش تكون بوان كومان ما بين الكورب دو اف الى كورب دو اف موان 1، معناها الكورب دو اف موان 1 زاد باش تعدم البوان هيك. لهنا كنتلاحظ الكورب دو اف عندها برانش بارابوليك ديريكسيون او اي، دونك قلنا اللي كان اكس يولي y معناها دو ديريكسيون او اي باش تولي دو ديريكسيون بيان سور او جي. كانت ماشيه برانش بارابوليك ماشيه على اليمين باش تولي برانش بارابوليك طالعه الفوق. كيف الكورب لهنا كان يمشي على يمين الدومي طونجونت، يمين يولي فوق الدومي طونجونت كيما هكا فوقها. الكورب باش يمشي طالع لبلوس لانفيني وعندك برانش بارابوليك ديريكسيون او جي طالعه الفوق. فوالا هذه الفير هي كورب دو اف موان 1. معناها يلزمك كيف تطبق الورقه نتاعك سويفون y يقال x تلقى لي دو كورب سيميتريك بارابور للدروات هذيا اللي الروج، دونك دلتا ديكواسيون y يقال x او بيان لا بروميير بيسيكتريس. دونك هذا غروسو مودو. كالكو رومارك، f et f moins 1 ont les mêmes variations. شو معناه؟ معناه si f croissante bien sûr f moins 1 est croissante. Ou si f est décroissante, alors f moins 1 z décroissante. Donc, sauf que la fonction f تكون définie من i à valeur dans j, ou f moins 1 bien sûr باش نقلب les intervalles تولي من j à valeur dans i. حاجة أخرى هي باش تكون بيجكتيف، دونك شنو لازمها تكون؟ قلنا ستريكتومون مونوتون. ستريكتومون مونوتون فيها الكرواسونت وفيها الديكرواسونت. دونك سي اف دو اكس 0 ايكال y 0. باش نمشيو نشوفو الديفيرونس اذا الاف كرواسونت سي اف اي كرواسونت و سي اف اي ديكرواسونت. ما احنا قلنا انه الكورب دو اف موان 1 سون سيميتريك بارابور y على اكس. دونك اذا كان انت تحكي على يمين الاكس 0، دونك تحاول نعمل هيك في تابلو خير، قول قايل هذه حاجه موجوده في الكورب دو اف، هاش باش تولي في الكورب دو اف موان 1. دونك اللي ادروات اون اكس 0 باش يقعد ادروات اون y 0 اذا كان الاف كرواسونت، واللي اغوش اون اكس 0 زاد باش يقعد اغوش اون y 0. واذا الاف نتاعنا ديكرواسونت، دونك هذا موجود في الكورب دو اف، قلنا هذا موجود في الكورب دو اف موان 1. دونك اللي ادروات اون اكس 0 بار لا سيميتريك، معناها كي باش نرسم الاف موان 1 والا باش نحكي على الاف موان 1 تو تجي في لي كاب تاع لي زيكزارسيس. دونك اللي كانوا يكون على يمين الاكس 0 ليماج بتاعو باش يولي على يسار الاي 0. كيف اللي يكون على يسار الاكس 0 باش يتقلب باش يولي على يمين الاي 0. وتو نشوفوا مليح ليتوليتي نتاعو الشيء اللي نقول فيه توا. نتعداو البارتي الاخرى اللي اخترتها باش نكمل به الفيديو هذا، هي كيف يقول لك اكسبليسيتي اف موان 1 او بيان اف موان 1 بريم دو اكس. دونك اهم حاجه فيهم هذول هما لي زانترفال. احنا متفاهمين انه الفونكسيون اف هي ديفيني من الاي والا بيجكتيف من الاي ا فالور دون جي. دونك الاف موان 1 ترجعنا من جي ا فالور دون اي. دونك الشيما الكام تاع الشيما نعاودو نستحضروه، هذا الانترفال اي وهذا الانترفال جي. دونك متفاهمين اللي هز من لنا هي اف واللي رجع من هنا لهنايا هي الاف موان 1. دونك لاحظت انه التلامذه ساعات تدخل بعضها في لي فاريابل، مره اكس مره اي، دونك تصير كونفيزيون هكا. الاكس والاي تعامل معاهم سو سون دي فاريابل ميات، نسميها اكس نسميها اي نسميها زد اي حاجه. دونك بار اكزومبل كي ناخذ الزد لهنايا والتي لهنايا، الشيما هذا شنو يقول لك هوكا الاف دو زد ايكال تي، معناها الزد شنو تمثل بالنسبه للتي؟ في الكا هذه تولي اف موان 1 دو تي. يظهر لي واضحه الريلاسيون ما بيناتهم. كما قلت لكم هي فاريابل مية. دونك نبدل الشيما باش نبدل لي فاريابل بليتو. دونك هذا الانترفال اي وهذا الانترفال جي باش نركز على الفونكسيون اللي ترجعني اللي هي الفونكسيون ريسيبروك اللي هي الاف موان 1. دونك اني نكتب الاكس لنا الاي لنا الاي لنا الاكس لنا ما يفرقش راه، المهم تكون هكا واعي باللي ريلاسيون اللي ما بيناتهم. دونك مادام اني حاجتي بالاف موان 1 هات نحط الاكس لهنايا والاي لهنايا، معناها في الكال اللي كنقولوا اكسبليسيتي اف موان 1 دو اكس باش نحط الاكس في الاي في الجي بليتو حسب الشيما هذايا.
f moins 1 de x égale à y معناها x هي f de y هاك f moins 1 de x هي y alors اللي رجع منها لنا هي الفونكسيون f donc x هي f de y donc نواصل إذا كان ال x في الجي وال y في ال i donc f moins 1 de x égale à y شنو معناها؟ معناها x égale à f de y والانطلاقة باش تكون من هنايا فما دي فونكسيون سامبل فاسيلمون معناها يلسوفي لقيت ال y en fonction de x رانا سايي وصلنا وفما دي فونكسيون يكونوا ان بو كومبليكي نحاولوا نعملوا اكزامبل سامبل الكلام تاع لابليكاسيون هذه خدينا الفونكسيون f de x اللي هي racine de 1 plus 1 sur x domaine définition عطاونا 0 plus l'infini الكيستيون الاولى قال لك montrer que f réalise une bijection de 0 plus l'infini sur un intervalle j à déterminer donc البيجيكسيون شنو تتطلب ان نثبتوا انه هي فونكسيون كونتينيو اي ستريكتومون مونوتون باش تتعدى بالمونوتوني دونك الاحسن تتعدى بالديريفابيليتي دونك باش تشوف الفونكسيون ديريفي نتاعها كانها بوزيتيف اف كرواسونت كانها نيجاتيف اف دي كرواسونت دونك الاحسن نشوفوا الدومين ديريفابيليتي او بيان نشوفوا نبينوا انه اف ديريفابل دونك كزمان ربحنا اللي هي ديريفابل وربحنا اللي هي كونتينيو ونجموا نكالكلوا الاف بريم براحه دونك بريميرمون علاش الفونكسيون هذه اي ديريفابل دونك كنت تلاحظ الفونكسيون هذه ايراسيونيل او بيان راديكال دونك باش تكون نذكركم في ساعه باش تكون راسين دو اف ديريفابل يلزم عندنا اف ديريفابل بلس اف تكون ستريكتومون بوزيتيف وهذا شنو بليتو شنو يتوفر في الفونكسيون هذه على خاطر كان ناخذ اكس اون اسوسي 1 بلس 1 سور اكس هذه كانت لاحظت سيت اون فونكسيون راسيونيل حتى كانت واحد المقامات تلقاها بولينوم على بولينوم دونك هذه سيت اون فونكسيون راسيونيل دونك ديريفابل سور سون دومين ديفينيسيون في الكام تاعنا اذا كان الدينوميناتور اكس يكون ديفيرون دو زيرو بطبيعته الزيرو مش موجود في الانترفال اللي عطاهولي دونك سور l'ouvert 0 plus l'infini donc الكونديسيون الاولى انه اللي تحت الراسين ديريفابل سي بون مازال باش يكون بوزيتيف x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini qu'est-ce que signifie que x est strictement positif donc انت عندك 1 بوزيتيف بلس 1 اخرى بوزيتيف باش تقسمها على x اللي هي بوزيتيف donc le tout c'est positif d'où f est dérivable entre parenthèses donc continue sur l'ouvert 0 plus l'infini نتعداو الكالكول دو اف بريم اف بريم دو اكس دونك نطبقوا الفورمول راسين دو اف بريم هي اف بريم سور راسين دو اف معناها في الكام تاعنا باش تكون لهنايا 1 بلس 1 سور اكس لي تو بريم ديفيزي بار 2 racine de 1 plus 1 sur x donc f prime sur 2 racine de f égale 1 dérivé de 0 et 1 sur x c'est moins 1 sur x au carré les tout divisé par 2 racines 1 plus 1 sur x alors f' de x égale à moins 1 divisé par x au carré fois 2 donc 2x carré racine de 1 plus 1 sur x donc نلاحظ حتى في السين متاعنا لهنايا هذو العداد بوزيتيف هذا راسين سي بوزيتيف تضرب في الموان 1 سي نيجاتيف دونك لي تو سي نيجاتيف شنو معناه f' négatif signifie que f est strictement décroissante ça y est on a le résultat final donc f est continue et décroissante d'où f est bien bijectif ou bien f réalise une bijection de l'intervalle 0 plus l'infini sur f de 0 plus l'infini يلزمنا نخرجوا l'image de l'intervalle اللي هو J comme f est décroissante donc l'image de l'intervalle شنو اللي يبدل بالبلايص معناها في l'image donc هنا limite de f de x en plus l'infini ولهنايا bien sûr limite de f de x en 0 plus à quoi égal limite في plus l'infini كان تحبوا ناخدموها وحدها donc la limite de f de x en plus l'infini la limite de la racine de 1 plus 1 sur x, x tend vers plus l'infini, donc 1 sur l'infini tend vers 0, alors le tout, ça fait combien? Donc 1 plus 0, ça fait 1, et donc علاش لهنايا l'image باش يكون 1, اللي بعدها limite في 0 plus, donc la limite en 0 plus de la racine de 1 plus 1 sur x,
x tend vers 0 plus, alors 1 sur 0 plus tend vers plus l'infini. 1 plus l'infini, c'est plus l'infini. Donc, l'image de l'intervalle, c'est l'intervalle 1 à plus l'infini. معناها بالنسبة لي هذا الانترفال I وهذا هو الانترفال J. Bien sûr ديما تغزر لوجيك مش لوجيك. إذا كان par exemple الفونكسيون جاية من 1 ماشي لموا لانفيني دونك هنا يلزمك تتسائل يا الفارياسيون غلطة يا الليميت غلط. أشاك فوا كي تعمل غلطة في كيستيون في المات نورمالمون فيت في تفيق بروحك غلطة ترجع تعمل فيريفيكاسيون. نتعداو الكيستيون اللي بعد اللي هو شوفوا expliciter f-1 de x يعني donner l'expression de f-1. f قلنا اللي هي bijectif de l'intervalle 0 plus l'infini à valeur dans l'intervalle 1 plus l'infini. Alors madame bijectif donc admet une fonction réciproque اللي هي f-1 qui est définie de j vers i معناها 1 plus l'infini à valeur dans 0 plus l'infini. تحاول ديما تستعرض الشيما هذا الانترفال اي هذا الانترفال جي اللي رجع منا لنا هي اف موان 1 دونك باش نحط اكس لهوني والايغريك لهنايا دونك قلنا اللي رجع منا لنا هي اف موان 1 دونك سي سور هذه هي لا فونكسيون اف دونك اكس ايغريك f moins 1 de x égale à y signifie que x égale à f de y. Voilà هذا يتعاود في اي فونكسيون معناها لي زيتاب هذوما يتعاودوا في اي فونكسيون sauf que l'expression de f moins 1 هي اللي تتبدل suivant f bien sûr. f de y معناها باش تعوض الاكس بالاي 1 plus 1 sur y معناها تحصلت اني تو على x égale racine de 1 plus 1 sur y. ما تنساش لوبجيكتيف نتاعك راك تلوج على y دونك في الكام تاعنا لهنا y كانش هنايا و y موجوده تحت في وسط راسين دونك لوبجيكتيف الاول باش نحي الراسين دونك باش نعمل هذا الكل او كاري ايغال هذا او كاري. Bien sûr, باش نتحصل على x au carré égale à 1 plus 1 sur y. Donc 1 sur y à côté égale à x au carré moins 1. Ça y est, كملنا presque. 1 sur y égale à x carré moins 1 signifie que y égale à 1 sur x au carré moins 1. وكهو لقينا هذيك هي f moins 1 de x في l'expression تاعها. باش نوقف الفيديو لهونية يزي دونك شنو شفنا فيه تيوريم وقتاش نجمو نقولوا انه فونكسيون بيجيكتيف ولا لا كيفاش نجمو نخرجوا ليكسبرسيون دو اف موان 1 شفنا لي ريلاسيون غرافيكمون ما بين كورب دو اف موان 1 تابعوني في الفيديو اللي بعد هذايا بالضبط باش نتعداو للديريفابيليتي دو اف موان 1 نحاول نعطيكم دي استيوس يسهلوا لكم وبالتوفيق.